السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن 3 معدات زراعية، وطبعا هم مهمين جدا جدا جدا: السطارة، البلنتر، بدارة الكيماوي. طبعا احنا هنتكلم عن معايرتهم، بحيث ان احنا ما نهدرش بذور واحنا بنزرع. لا، يبقى كل حاجة قبل ما بنزرع مظبطين كل شغلنا. طيب هنبدأ كده بالسطارة. تعالى كده نبص نظرة كده على السطارة عاملة ازاي. دي السطارة بتاعتنا، الابراج ده المؤشر بتاعنا، وده الكاوتش بتاعنا، وده اهم واحد في الليلة دي كلها، لان هو ده اللي هيحدد كام كيلو هينزل على الارض. طيب ازاي بقى بنعمل المعادلة بتاعتنا؟ قبل ما نعمل المعادلة بتاعتنا، اول حاجة هتجيب خيط وتقوم جاي لفه حوالين العجلة كده، وتشوف هيديك الخيط ده من الأوله لآخره هيديك كام سنتي أو كام متر. يعني 220 متر وعشرين، 2 متر و20، 2 متر أو 2 متر، على حسب إيه قطر العجلة. ده كده طريقة. الطريقة التانية ودي اللي أنا بفضلها، إن أنا هقوم جاي هنا أهو كده على الأرض، الجزء اللي على الأرض ده هقوم جاي معلم بقلم أي حاجة معلم على الكاوتش، واخلي الجرار يطلع بيه بالسطارة. يمشي طبعا بطيء يعني، لحد شوف العلامة دي مثلا، أعلم مثلا هنا بأي علامة عندك، واخلي الجرار يطلع بالسطارة طبعا لحد ما العلامة دي تاخد لفة كاملة. هتيجي هنا مثلا، وأقيس المسافة اللي من هنا واللي من هنا. أقيس المسافة دي بقى اللي في النص كام متر. دي هتكون افضل بكتير جدا من الخيط. ليه؟ لان انا بنزل السطارة على ارض الواقع. السطارة بتنزل في الارض، لو بتنزل بقى، لو الارض هشة بقى، ايا كان طبيعة الارض، فانا بعمل المعايرة بتاعتي على الطبيعة. اما الخيط فانا يعني انا قلته لك، بس انا ما بقتنعش بيه. اما اللي انا بقول لك ده، انك تنزل السطارة على الارض والجرار ياخدها ويمشي عادي لفة كاملة كده، دي بتكون افضل. ده كده الطريقتين، وانت اللي انت شايفه بالنسبة لك صح اعمله. طيب تعالى بقى للمعادلة بتاعتنا. انا مثلا هنا محدد ان انا هحط 10 كيلو للفدان. طيب الفدان عندك في كام قيراط؟ 24. هيديك هنا 417 جرام للقراط. الرقم ده هنحتاجه بعد كده، اللي هو 10 على 24 هيديك كام؟ 417 جرام للقراط. طيب قطر العجلة، قلنا احنا طبعا قطر العجلة هنجيبه ازاي؟ هنعلم علامة على الكاوتش، وتاخد دورة كاملة، لفة كاملة، ونقيس المسافة اللي بين البداية والنهاية. عرض السطارة طبعا على حسب ما انت شوف السطارة عندك كام متر. متر و80، متر و60، 3 6، ايا كان اللي عندك. الناتج ده اللي هو ضرب 2.6 اللي هو قطر العجلة في 3.9 عرض السطارة. دي كده معناه ان السطارة في اللفة الواحدة بتمشي 8 متر. ماشي، ده كده الرقم ده كده معناه. طيب الخطوة الثالثة، طول القراط بالمتر 175. انا ممكن مش لازم قراط 175، يعني ممكن يبقى اكتر من 175، بس انا عملتها 175 عشان يبقى يعني عدد اللفات تبقى قليله، وانا مش هفضل طول اليوم كله يعني بلف في العجله يعني. فال 175 اقل حاجه وحنينه على اللي بيلف العجله يعني. ان طبعا اللي هو 8 ده اللي هو الناتج، اللي هو كام؟ 8 متر قلنا في اللفه هيدينا. قلنا بقى 175 على 8 متر دول ادانا كام؟ 21.7 أو 8 لفة للعجلة. طيب اللفة بالعجلة دي معناها ايه؟ تعال كده نبص. هو يقصد حضرتك انك انت الجرار ده هيرفع السطارة دي، وانت هتعلم علامة كده مثلا على الكاوتش ده، وتفضل تلفه كل ما ايدك، يعني انت مثلا تحط ايدك على العلامة دي مثلا وتلف اللفة، اول ما تيجي عند العلامة دي يبقى كده ايه؟ لفة. وتفضل نفس الكلام
2 3 4 5 6 كده، انت فاهم، لحد ما توصل ل21.7. وانت بس قبل ما بتلف يعني هستأذنك طبعا تحط كيس لكل برج من ده. ليه بقى؟ ما تحطش مشمع وتخلي البذور كلها تنزل فيه، لا، حط كيس بحيث انك انت تقدر تتحكم في الابراج وتعرف بالظبط انهي برج بينزل اكتر وانهي برج بينزل اقل، بحيث لو في اي مشاكل تحلها. ده كده بالنسبة ايه للسطارة. وبعد كده المفروض انك انت بعد ال21 لفة دول، الابراج دي كلها مش برج واحد، الابراج دي كلها المفروض تنزل لك 417 جرام. خلاص، 417 جرام. طيب في مقاس كده في السطارة هتلاقي 1 و2. هي كده، واحد ده معناه ان بذور صغيرة حجمها صغير، و2 ده معناه بذور كبيرة. فانت طبعا بتجيب على بذور على رقم 1 عشان ده البذور بتاعتنا بذور صغيرة. طيب برضو ما جابش الرقم ده، جاب اكتر، يعني انت جبته على البذور الصغيرة واداك برضو 600 جرام مثلا. البوابات بقى اللي هي بتنزل الابراج اصلا، يعني كل برج من ده له بوابة جوه، كل برج من ده كده ليه بوابة بتنزل من الصندوق ده. هتضيق البوابات دي، البوابات ديت هتضيقها بحيث ان هي تناسب ال 417 دول، لان الحاجات التانية دي مش هينفع تتغير فيها، ده حاجات ثابتة معاك. كل ده الطول، قطر العجلة، عرض السطارة، طول القراط، دي كلها حاجات ثابتة. ايه اللي هيتغير هو قطر الايه، قطر البوابة بتاعت البرج. وتقوم جاي ممشيها على المسطرة بتاعتك. شوف انت بقى المسطرة بتاعتك كام متر، والمفروض مثلا هينزل لها، او انت بتحسب بقى، بتجيب فدان عندك وايه وبتشغل السطارة، اول ما بتخلص بتحسب بقى تشوف انت ال10 كيلو فعلا نزلوا ولا لا كده يعني. ده كده بالنسبة ايه للسطارة. طيب تعالى بقى للبلنتر. وهو ده البلنتر، طبعا مش هو ده بالظبط يعني، بس ايه احنا ايه ده بتاع ذرة. بس احنا هنعدل فيه بعض الحاجات اللي تناسبنا. هنا في الجزء ده كده في قرص. القرص ده طبعا هو ده شغلنا اللي احنا هنشتغل عليه. انا بالنسبه لي مثلا كنباتات طبيه عطريه، البقدونس مثلا، هنشتغل مثلا على قرص 120 فتحه 1 ملي. 1 ملي دي عشان تنزل لنا بذور البقدونس مثلا. فكده احنا هنا معانا بقى ال1 ملي. طيب انا هنا محتاج في البقدونس، بقدونس الكيرلي مثلا، فتحات قرص 120 فتحة 1 ملي. مش لازم 120، ممكن يبقى اكتر 160. المهم ان الفتحة بتاع او قطر الفتحة بتاعت ال120 دي تبقى كام 1 ملي عشان تقدر تنزل البذرة. ده اهم حاجة. طيب هنشتغل مثلا ليكن على 160 مثلا. هنا بقى بيقول لي السي 6، طبعا انا هشتغل على اقل حاجة لان انا عاوز كمية بذور مثلا اكتر. طيب هنا بقى بيقول لي ايه 1.2. يعني ايه 1.2 ويعني ايه سي 6؟ طيب السي 6 معناه ان بيقول لي الجنزير هتجيبه على السي هنا وعلى ال6 هنا. السي الكبير، الجنزير الكبير ده الجنزير اللي تحت، وده الجنزير قصدي ده الترس اللي تحت، وده الترس اللي فوق. يبقى السي 6 معناه الجنزير هيجي على السي على السي وال6. خلاص ده كده مبدئيا. طيب انا هنا شغال على كام 160 فتحة، تمام، او 180. معلش هي دي 180، دي 180. فال180 دي السي 6 بيقول لي هتشتغل على 1.2 سنتي. معناها الارقام دي ان بيقول لي ان كل سنتي و2 هينزل لك بذرة على 180 قرص 180 فتحة. فال101 اللي بعديها 1.4 يعني كل 1.4 سنتي من 10 هينزل بذرة. خلاص
طيب انا عاوز اقل حاجة، يبقى انا هجيب 1.2، يبقى هون جاي هنا حضرتك، هنا المسافة بين كل بذرة، بس ايه يعني ايه، خلينا نجيبها من الاول احسن عشان ايه ما ننساش حاجة. طيب طول المصطبة عندك 740، براحتك يعني، شوف انت المصطبة عندك طولها قد ايه فاللي انت هتشتغل عليها. عرض المصطبة 180 سنتي، 1.8. مساحة المصطبة بالنسبة للفدان 3.2، تمام، او 32 من فدان، يعني 32 من الفدان. عدد المصاطف في الفدان، يعني كم مصطبة بيتساوي فدان، 3.2. مساحة المصطبة بالمتر 1332. طب ال2 ديت لو أنا عاوز أجيبها في المصطبة الرابعة مثلا، وأنا عاوز يعني أشتغل بالظبط بقى، ال2 دي أضربها في الرقم ده في 1332 هيديك 200 وحاجة كده متر يعني. ماشي. طيب الخطوة التانية هنقول طول المصطبة. أنا طبعا كاتب يفضل البرج الأول عشان طول البيفوت بيبقى لسه بخيره، يعني اللي هو إيه، طول البيفوت مثلا 300، فتلاقي أول مصطبة دي واخدة 300، أو لو هتشتغل بالنص هيبقى 600. كل ما تدخل جوه كل ما بيقل. المسافة اللي بين كل بذرة طبعا اللي احنا قلنا عليها اللي هي دي، اللي هي 1.2 في القرص اللي هو 180 فتحة على السي 6. براحتك بقى، عاوز انت بقى شكلها زي ما انت عاوز، سي 6 بي 6 سي 5 سي 4 بي 4 اي 5، براحتك انت كده فهمت اللعبة ماشية ازاي. اول ما يقول لك سي 4 مثلا يبقى الجنزير هيجي على السي والفور هنا، يبقى احنا كده ايه جبنا الجنزير عليهم الاتنين، هيديك ايه بقى السي 4 1.6. 1.6 ديت هي معناها ايه؟ يعني كل سنت و6 ينزل لك بذرة. طيب احنا هنشتغل على اقل حاجة اللي هي 1.2 اللي هو السي 6، يبقى هنجيب الجنزيري على السي 6. طب خلينا كده نشوف بقى 1.2 ده هيدينا قد ايه. هنقول 0.0 1.2، وعدد الابراج عندنا في البلنتر 6. احنا مثلا هنشغلها على مساطب مثلا، فهيدينا هنا ان عدد البذور للمصطبة 370 ألف بذرة. طيب هل الرقم ده، هل كده المعادلة صح؟ لا، ناقص لها تركية بسيطة هتعبك بقى معلش يعني. حضرتك هتجيب لي 3 عينات، كل عينة فيها جرام، توزنهم يعني، وتشوف كل جرام فيه كام بذرة، تاخد المتوسط بتاعهم وتضربه في 1000. كل اللي انت هتعمله طبعا هيديك كام بذرة في الكيلو، هتكتبه لي هنا اللي هو اللي انا عامله عليه بالازرق ده، عدد البذور للكيلو. هتقول لي مثلا مليون، هتقول لي مثلا مليون، خلاص، او مش مليون، خليها 750 ألف، يعني يبقى اقرب للواقع شوية، 750 ألف. وانا هزرع كل سنتي و2، هينزل لي بذرة، يبقى انا كده عندي البذور في المصطبة 370 ألف. ماشي، ده كده بالنسبة لايه الخطوة التانية. الخطوة التالتة مساحة المصطبة بالفدان اللي احنا قلنا عليها بقى دي، تمام، فوق اهيت. اجمالي كمية البذور 4.9. دي جت ازاي 4.9 من الرقم ده؟ انا لو كتبت هنا مليون، شفت بقت كام؟ 3.7. طب انا هرجعها تاني 750 ألف، بقت 4 كيلو و900 جرام. وانا برضو لو زودت المسافة اللي بين كل بذرة وبذرة، يعني لو قلت مثلا خليها 3 سنتي هتبقى 2 كيلو. ماشي، فانا طبعا بقلل عشان انا عاوز بذور اكتر. طيب هنا بقى بيقول لي كيلو البذرة للمصطبة، يعني هنا المصطبة الواحد هتاخد مني 1.5 كيلو. ماشي، والوزن لكل برج 259 جرام. ليه بقى كده؟ يعني ليه انا عاملها كده؟ انت دلوقتي بتجرب، فانت هتعمل ايه حضرتك؟ هتيجي مثلا لكل برج، هو هنا بيقول لي هتحط لكل برج 259. هنا بقى، هنا شفت الصندوق ده، المفروض انك انت هتحط في كل صندوق من ده
259 جرام. بس هل انت هتحط 259 جرام بالظبط؟ ما ينفعش، لازم تحط اكتر، 300 جرام، بحيث انك انت بعد ما تحط الاوزان دي، طبعا انت عارف مثلا في زيادة عندك مثلا 6 براج، فانت عندك 40، 30 في 40 مثلا، ايا كان الرقم اللي هيطلع لك يعني، فده مثلا هيبقى كيلو زيادة مثلا. خلاص، فالكيلو الزيادة دوت او كيلو 400 جرام دول مثلا، ه... انت بعد ما البلنتر هيطلع بالمصطبة، هيجي لك تاني هتوزن، هتشوف فعلا اللي باقي عندك المفروض مثلا كان يبقى مثلا كيلو، انت مثلا حاطط 3 كيلو، منهم 2 كيلو هينزلوا فعلي، والمفروض يتبقى لك كيلو. هتشوف انت بقى الفرق، اتبقى لك كيلو فعلا ولا لا. لو اتبقى كيلو يبقى الدنيا تمام، اتبقى اقل يبقى في مشكلة، اتبقى اكتر يبقى في مشكلة. ممكن تلاقي المشكلة في الهواء، مشكلة في القرص، مشكلة في التروس، مشكلة ايا كان اللي انت، العجل مش عارف ماله، ما بيديش حركة كويس. فكل الكلام ده كله انت هتبدأ تشوف يعني تعمل لها معايرة شاملة قبل ما تزرع، بحيث انك انت ما تهدرش في البذور. ده كده بالنسبة ايه للبلانتر. فكل اللي احنا بقى هنغيره بالنسبة لك انت بقى، هتغير طول المصطبة، ما تغيرش اي حاجة في دول لان دي كده كده شغالة اوتوماتيك، وعرض المصطبة بتهيألي عرض المصطبة ثابت، بس يعني ممكن تغيره على حسب ما انت شوف هتغيره هتشتغل ازاي. يبقى احنا معانا الاتنين متغيرين اهما، طول المصطبة وعرض المصطبة. وهنا ده متغير برضو، المسافة بين كل بذرة فدي متغيرة على حسب طبعا زي ما احنا قلنا، على حسب ما انت هتختار المسافة بين كل بذرة، وعلى حسب عدد الفتحات لكل قرص، وعلى حسب برضو عدد الابراج للبلانتر اللي انت فيه. ممكن تشتغل ب8 عادي، ماشي، بس طبعا ب8 اكيد عرض المصطبة هيزيد، فيعني كل الحاجات دي، البيانات دي انت هتدخلها، كل ده اوتوماتيك. طبعا الاهم عندي بقى في كل ده زي ما قلت لك، يعني كل ده سهل. طبعا الحاجة الوحيدة اللي هتتعبك هي عد البذور للكيلو. فانت هتجيب 3 عينات، 3 جرامات يعني، كل جرام تعد فيه كام بذرة، وتاخد المتوسط بتاعهم وتضربه في 1000 وتكتب لي الرقم ده هنا. هو اوتوماتيك هيديك كأنك هتزرع بكام كيلو، وهو ده اللي يهمك في الليلة دي كلها. طيب نيجي بقى لآخر حاجة، وهي معايرة البدارة، بدارة الكيماوي. معايرة بدارة الكيماوي، حضرتك بيبقى هنا في الجزء ده في مسطرة. المسطرة دي بيبقى مكتوب عليها 80 30 مش عارف ايه كده، 100 120 200. الأرقام دي معناها إن هو بيقول لك 80 كيلو للهكتار. طيب أنت بتشتغل بالهكتار؟ لا، أنا ما بشتغلش بالهكتار، أنا بشتغل بالفدان. طب أنا عاوز أحولها للفدان، هقوم جاي قايل 14000 على 4200، هيديني الرقم اللي هو معامل التحويل ده، معامل التحويل ده اللي هو 2.38 من 10. طيب أنا دلوقتي عاوز أعرف أنا هحط 30 كيلو مثلا، أو هحط 50 كيلو، فأنا عاوز أعرف يعني هضبط بقى، أو هظبط الرقم على المسافة اللي هي بتاعت البدارة إزاي. هتقوم جاي ضارب 30 أو 50 كيلو بتوعك اللي أنت عاوز تحطهم في 2.38 من 10، هيقول لك والله حط المسطرة بتاعتك، المؤشر بتاعك خليه على 119. يبقى كده المؤشر على 119 يديني 50 كيلو. بس هي دي كده فكرة البدار. يبقى البدار احنا مشكلتنا ان المعدات دي كلها بتيجي من بره، هم بره بيشتغلوا بالهكتار، ما بيشتغلوش بالفدان زينا. فدي كلها معامل تحويل. طبعا انا بس اتكلمت على حتة البدارة دي لان في ناس كتيرة يعني بتقع فيها يعني، فاحنا حبينا بس ننوه كده عنها، حاجة بسيطة يعني. طبعا اتمنى انكم تكونوا استفدتم،
ما تنسناش بالدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.